لو ما شفتش الجزء اللي فات والاجزاء اللي فاتت من حكاية لوفي فروح اتفرج عليها دلوقتي علشان تقدر تفهم بقية الحكاية. في الجزء اللي فات من حكاية لوفي شفنا قتال قراصنة طاقم قبعة القش ضد قراصنة التوبي روبو وهزيمة كل افراد التوبي روبو كلهم، وشفنا كمان بداية قتال سانجي وزورو ضد اقوى قراصنة كايدو كينج وكوين واشتعل القتال ما بينهم، وشفنا كمان قتال الاب وبنته ياماتو ضد كايدو واللي كان قتال قوي جدا، وشفنا كمان عودة لوفي اللي رجع يقف قدام كايدو مرة تانية، وشفنا كمان مومونوسكي اللي اتحول لتنين عملاق وبدأ ان هو يحاول انه يبعد جزيرة اونوجاشيما بعيد بلاد وانو، وشفنا كمان ياماتو اللي بدأت انها تتحرك ناحية مخزن الاسلحة علشان تتخلص من كل الاسلحة اللي موجودة جواه علشان لو جزيرة اونوجاشيما تقع كلهم ما يموتوش، وشفنا كمان قتال الحاكم انوماراشي ضد جاك وهزيمته، وكمان قتال الحاكم نيكاموموشي ضد بروس وهزيمته هو كمان، وشفنا كمان القتال القوي جدا اللي حصل بين باسل هاوكس وكيلر واللي انتهى بهزيمة كيلر لباسل هاوكس والقضاء عليه، وشفنا في النهاية اعضاء السايفر بول اللي موجودين جوه جزيرة اونوجاشيما اللي نقلوا كل اللي بيحصل في المعركة لحكومة العالم، وشفنا كمان قرارات حكومة العالم بانها تستولي على بلاد وانو في حالة سقوط كايدو، وكمان امرها للسايفر بول اللي موجودين جوه جزيرة اونوجاشيما بانهم يقبضوا على روبين. فيا ترى هو ايه اللي هيحصل بعد ما الحكومة عرفت بالحرب اللي شغالة بين القراصنة ديت، وكمان هو ايه نهاية حرب القراصنة ديت ومين الذي سوف يكون منتصر فيها؟ تعالوا بينا نعرف مع بعضينا ونكمل بقية الحكاية. بعد معرفة الحكومة بالحرب اللي شغالة دلوقتي في بلاد وانو وإرسالها الجيش كامل من البحرية علشان يستولوا على بلاد وانو في حالة سقوط كايدو، بنشوف في الوقت دوت روبن وبروك وهم عمالين يجروا من الطابق التالت علشان يقدروا انهم يخرجوا منه لأن الطابق كله اشتعلت فيه النيران والنيران بقت موجودة في كل مكان، وبنشوف كمان في نفس الوقت دوت نامي واسوب وأوتاما وأتباع أوتاما وهما بيتحركوا مع بعضيهم لكن بيعترض طريقهم نص جسم كينمون. نامي واسوب بيستغربوا من نص جسم كينمون اللي موجود في المكان وعمال يجري، وبيمسك اسوب نص جسم كينمون دوت ونص جسم كينمون بيتكلم مع اسوب وبيقول له ان هو محتاج مساعدته لان هو اوكيكو هيموتوا، وبيتضح في الوقت دوت ان كينمون واوكيكو لسه عايشين وان هما دلوقتي مغمى عليهم وموجودين في القبو اللي اشتعلت فيه النيران ومش قادرين ان هما يتحركوا، وبيكون كينمون قدر ان يقسم جسمه لنصين لان اترفرجوا له قسم له جسمه قبل كده لما كانوا في البنك هازارد، علشان كده قدر ان هو يقسم جسمه وخلى نص جسمه دوت يدور على اي حد علشان يساعدهم. المهم ان بعد ما نامي واسوب واوتاما بيفهموا ان كينمون واوكيكو محتاجين المساعده بيقرر اسوب ان هو يروح يساعدهم، وبيركب اسوب على ظهر الزرافه ديت وبيبدا ان هو يتحرك هو نص جسم كينمون علشان يروح ينقذ كينمون واوكيكو ويوديهم للتشوبر علشان يعالجهم. وفي نفس الوقت من الناحيه التانيه بنشوف شخص هو قاعد في احد الاماكن وبيقول ان هو متوقعش ان المعركه هتوصل لحد كده، وبيتضح ان الشخص دوت هو الشيطان اوروتشي اللي بيكون هو كمان لسه عايش ومعرفش الشخص دوت هيموت امتى ونخلص منه. المهم اوروتشي بيطلع حلزون الاتصال بتاعه وبيبدا ان هو يتصل بكانجورو، وفي نفس الوقت ده بنشوف كانجورو اللي بيكون مغمى عليه في المكان اللي موجود فيه كينمون واوكيكو، وبيكون كانجورو هو كمان بردك ما ماتش ولسه عايش، وبيفوق في الوقت دوت كانجورو من الاغماء اللي هو فيه وبيرد على الاتصال بتاع اوروتشي اللي عمال يتصل بيه، وبيكون كانجورو حالته مزريه جدا ومش قادر انه يعمل اي حاجه، لكن اوروتشي في الوقت دوت بيبدا ان هو يشجع كانجورو وبيقولوا ان المسرحيه لسه ما انتهتش وان هو لسه موجود على خشبه المسرح والجماهير مستنيين العرض بتاعه، وان هو دلوقتي يستخدم كل قوته ويستخدم ورقته الرابحه ويوري كل الموجودين هي من عشيره الكروزومي. كانجورو فعلا بيتحمس من كلام اوروتشي وبيمسك الفرشه بتاعته وبيبدا باخر قوه عنده وباخر طاقه يملكها ان يرسم الرسمه بتاعته الاخيره، لكن الرسمه ديت بتكون رسمه مختلفه عن اي رسمه رسمها كانجورو لان الرسمه ديت بتمثل نار الغضب اللي موجوده داخل كانجورو، وبتتجسد رسمه كانجورو في الواقع وبتكون عباره عن طفيل عملاق اي حاجه بيلمسها بيشعل فيها النيران ومفيش اي حاجه بتاثر فيه، وبيبدا الطفيل دوت ان هو يتحرك بين الطوابق بتاعت قلعه اونوجاشيما علشان يوصل للطابق السفلي اللي موجود في مخزن الاسلحه، وبيكون هدف الطفيل دوت ان هو يولع في مخزن الاسلحه ويولع في كل المتفجرات اللي موجوده في المخزن دوت ويخلي قلعه اونوجاشيما كلها تنفجر وكل اللي موجودين فيها يموتوا، وبيفضل اوروتشي يضحك على كل اللي بيحصل دوت وبيقول ان بفضل الطفيل بتاع كانجورو
جورو هيقدر انه يخلص على كل الموجودين في قلعة اونوجاشيما وينتقم من كل الموجودين. وفي نفس الوقت من الناحية التانية بنشوف ياماتو اللي عمالة تتحرك بكل سرعتها علشان توصل لمخزن الاسلحة وتتخلص من الاسلحة اللي فيه. لكن وهي في طريقها لهناك بتقابل اكس دريك اللي بيكون واقف قدام سكراتش مان والعمالقة اللي معاه، وبتتجاهل طبعا ياماتو اللي بيحصل وبتكمل طريقها ناحية مخزن الاسلحة. لكن واحد من الثلاث عمالقة اللي موجودين مع سكراتش مان بيطلع يجري ورا ياماتو لان ياماتو صديقته وهو عايز يفضل جنبها. وبيطلع سكراتش مان هو كمان يجري ورا ياماتو علشان يتقاتل معاه ويخلص عليها. وبيطلع اكس دريك يجري ورا سكراتش مان علشان يتقاتل معاه ويخلص عليه. وبنرجع مرة تانية لبروك وروبين اللي بيكونوا لسه بيحاولوا انهم يخرجوا من الطابق اللي هم فيه، لكن بيعترض طريقهم اعضاء السايفر بول اللي بيكونوا جايين يقبضوا على روبين زي ما الحكومة امرتهم. روبين وبروك بيستغربوا اول ما بيشوفوا اعضاء السايفر بول لانهم ما كانوش متوقعين انهم يشوفوا اعضاء السايفر بول هنا في جزيرة اونوجاشيما. اعضاء السايفر بول بيقولوا لروبين انها تسلم نفسها، وبروك بيقول لهم في احلامكم، وبيشيل روبين وبيبدا ان هو يتحرك بيها بسرعه وبينط من الطابق اللي هم فيه علشان ينزلوا للطابق اللي تحته. لكن بيتفاجئ روبين وبروك اما بيلاقوا نفسهم ان هم وقعوا على ظهر العملاق اللي بيجري ورا ياماتو. وبيحاول اعضاء السايفر بول في الوقت ان هم ينطوا ورا روبين وبروك علشان يقبضوا على روبين، لكن بيظهر في الوقت الطفيلي العملاق اللي بيتحرك علشان يوصل لمخزن الاسلحه. وبتصدم كل اللي موجودين في المكان اول ما بيشوفوا الطفيلي العملاق وان اي حاجه بيلمسها بيشعل فيها النيران. وبتتصدم ياماتو اكتر اول ما بتعرف ان الطفيلي راح لمخزن الاسلحه وبتعرف اللي رايح يعمله. وبتتحرك ياماتو بسرعه هي والعملاق اللي ماشي وراها علشان توصل بسرعه لمخزن الاسلحه وتتخلص من الاسلحه اللي جواه قبل ما الطفيلي يوصل له ويشعل فيه النيران وجزيره اونوجاشيما كلها تنفجر. وبينزل روبين وبروك هما كمان من على ظهر العملاق وبيكملوا هروبهم من اعضاء السايفر بول. واعضاء السايفر بول بيحاولوا ان هم يجروا وراهم، لكن بيعترض طريقهم اكس دريك وسكراتش مان والاثنين العمالقه التانيين. وبيحاول اعضاء السايفر بول ان هم يتجاهلوا كل ويكملوا ملاحقتهم لروبين، لكن سكراتش مان بيفضل يستفزهم، فبيضطر اعضاء السايفر بول ان هم يهاجموه هو واكس دريك. وبيتعصب جدا اكس دريك وسكراتش مان لان اعضاء السايفر بول هاجموهم، وبيقرروا هما الاثنين انهم يتعاونوا برغم انهم اعداء علشان يخلصوا على عدوان السايفر بول وفي نفس الوقت من الناحيه التانية بنشوف ان اسوب وصل للمكان اللي فيه كينمون واوكيكو ورجع لكينمون نص جسمه، وبيستعد علشان ياخد كينمون واوكيكو ويوديهم للتشوبر علشان يعالجهم. لكن في الوقت بيظهر عدد كبير جدا من الجنود وبينطلقوا ناحيه اسوب علشان يهاجموه، واسوب بيحاول ان هو يهاجمهم لكن عددهم بيكون كبير جدا واسوب بيكون خايف جدا. لكن بيظهر في الوقت ايزو اللي بيكون عارف اللي حصل مع كينمون واوكيكو علشان كده جه للمكان بسرعه، وبيبدا ايزو بالمسدسات بتاعته ان هو يخلص على كل الجنود اللي موجودين في المكان. وبيطلب ايزو من اسوب ان هو ياخد اوكيكو وكينمون ويمشي من المكان وهو يخلص على الجنود وفعلا اسوب بياخد كينمون واوكيكو وبيمشي من المكان علشان يوديهم للتشوبر علشان يعالجهم. وفي نفس الوقت من الناحيه التانية عند اوروتشي، واثناء ما اوروتشي قاعد في المكان اللي قاعد فيه بيسمع صوت موسيقى من الغرفه اللي جنبه، وبيدخل اوروتشي الغرفه علشان يشوف الموسيقى جايه منين، وبيلاقي قدامه كومارا ساكي، وبيفرح اوروتشي جدا لانها لسه عايشه، وبيقول لها انا افتكرتك ان انت موتشي. وطبعا اوروتشي ما يعرفش ان كومارا ساكي هي ذات نفسها هيوري اخت مومونوسكي وانها جايه هنا علشان تخلص عليه. المهم سيبكم من كل اللي بيحصل وتعالوا نشوف القتالين القويين جدا اللي شغالين دلوقتي، وهو قتال زورو ضد كينج وسانجي ضد كوين. سانجي بيكون لسه واقف قدام كوين بعد ما عرف ان هو واقف قدام خصم لا يستهان به ابدا، وكوين بيكون لسه عمال يستفز في سانج وعمال يناديه باسم جيرما. وبيبدا في الوقت كوين ان هو يهاجم سانج، وبيستخدم احد تقنياته الغريبه وبيفصل راسه عن جسمه، وبيمسك سانج باستخدام راسه اللي بقت عامله زي الثعبان، وبيفضل يضغط على جسم سانج وكل اعضاء جسم سانج بتتكسر. سانج بيقع على الارض وبيكون مش قادر يتحرك بسبب الهجوم اللي اتعرض له من كوين وكل اعضاء التحالف اللي موجودين في المكان بيفتكروا ان سانج خلاص انتهى، وتشوبر بيقول ان هم لازم يدوا له العلاج اللي ادوا لزورو علشان يخلوه يرجع تاني. لكن بيتفاجئ تشوبر وكل الموجودين اما بيلاقوا ان سانجي واقف على رجله مره تانية برغم ان اعضاء جسمه كلها متكسره ولكنه حاسس باي حاجه. سانجي هو كمان مستغرب من اللي بيحصل لجسمه لان هو مش حاسس باي الم برغم ان اعضاء جسمه كلها متكسره. وبيحرك سانجي اعضاء جسمه متكسره وبيرجع جسمه زي ما كان، ولكن حصل له اي حاجه وهو مستغرب هو ايه اللي بيحصل في جسمه. لكن في الوقت كوين بيغفل سانجي وبيظهر من وراه وبيهاجمه باستخدام السيف بتاعه، لكن المفاجاه ان سانجي مش بيحصل له اي حاجه وسيف كوين بيتكسر. كوين وكل الموجودين مصدومين
كوين ومش عارفين هو ازاي جسم سانجي صلب بالطريقه ديت، وسانجي اصلا بيكون مصدوم اكتر منهم ومش عارف هو ايه اللي بيحصل في جسمه واللي جسمه بقى صلب كده فجاه. وبيفهم سانجي في الوقت دوت ان هو بدا يحس ان في تغيرات بتحصل في جسمه من ساعه ما بدا ان هو يلبس بدله الجيرما ويقاتل بيها. وبيفتكر كمان سانجي في الوقت دوت اما كان صغير وابوه جمعه هو واخواته وقال لهم على التجارب اللي اتعملت عليهم واللي بسببها هيبقوا اقوياء جدا وكمان جسمهم صلب جدا، لكن في المقابل مش هيبقى عندهم مشاعر ولا هيبقى عندهم قلب وهيبقى قلبهم جاف ومش بيهتموا لاي حاجه. وبيتصدم سانجي بعد ما بيفتكر الذكريات ديت وبيعرف ان بسبب استخدامه لبدله الجيرما قوه الجيرما اللي ما استيقظتش فيه وهو صغير بدات تستيقظ فيه دلوقتي. كوين بيضحك على اللي بيحصل لسانج وبيقول له انت من الصبح عمال تقول ان انت مش من الجيرما وان انت انسان طبيعي مش زي اخواتك، لكن بالقوه الغريبه اللي ظهرت عندك ديت فانت 100% اكيد من الجيرما و100% انت اكيد عندك قوه زي اخواتك. كوين بيبدا ان هو يهاجم سانجي بطلقات الليزر وسانجي بيطلع يجري من الطلقات ديت وهو عمال يتفاداها ومش مصدق اللي عمال يحصل في جسمه دلوقتي. وبيكون سانجي خايف في الوقت دوت ان يحصل له زي اخواته يبقى ما عندوش مشاعر خالص ويبقى عباره عن اداه قتال بتقتل بدون اي رحمه. سانجي بيطلع يجري من كوين وهو عمال يفكر في كل اللي بيحصل له وكوين بيطلع يجري وراه. وبيفضل سانجي يجري لحد ما بيقابل في طريقه بنت من البنات اللي اوروتشي كان مشغلهم خدامين عنده. ومن كتر ما سانجي مش مركز في اللي حواليه وعمال يفكر بس في اللي بيحصل في جسمه وبيضرب البنت ديت من غير ما يقصد. والاول مره سانجي بيضرب امراه وبتوع البنت ديت على الارض وهي عماله تنزف وبتعيط وبتترجى سانجي ان هو ما يقتلهاش. وبيفوق سانجي في الوقت دوت من التفكير بتاعه وبيكون مش مصدق ان هو ضرب امراه وبيكون مش عارف هو ايه اللي حصل. وبتطلع البنت ديت تجري وبتروح لاصدقائها البنات التانيين وسانجي بيروح وراها وبيحاول ان هو يفهمها ان هو ما ضربهاش، لكن كل البنات اللي موجودين في المكان بيفضلوا يقولوا على سانجي ان هو وحش وبيفضلوا يحدفوا عليه الحاجات اللي معاهم ويقولوا له ان هو يطلع بره. سانجي فعلا بيطلع وهو مستاء وبيسيب البنات دولت وبيلاقي ان يكون واقف قدامه وهو عمال يضحك على اللي بيحصل له وبيقول له انت شكلك كده فقدت السيطره على نفسك وما بقاش عندك اي قلب. سانجي بيكون مستاء جدا وبيقول لو لوفي موجود هنا دلوقتي فانا عايز اساله سؤال، والسؤال دوت هو اي شخص بيفضل علشان يبقى ملك القراصنه؟ هل هو بيفضل الشخص الطبيعي اللي عنده قلب وعنده مشاعر وما بيقدرش انه يضرب اي امراه وممكن اي امراه تهزمه بكل سهوله، ولا هو بيفضل الشخص اللي جسمه معدل وعنده قوه كبيره وما عندوش اي مشاعر وممكن يقتل اي شخص بدون اي رحمه؟ سانجي بيسال السؤال دوت وبيكون مش عارف يرد على نفسه، لكن بيفتكر في الوقت دوت اللحظه اللي لوفي طلب منه انه ينضم فيها للطاقم بتاعه وكمان اللحظه اللي لوفي راح فيها علشان يحرره من البيج مام. وبيفهم سانجي من اللحظتين دولت ان لوفي عمره ابدا ما شاف سانجي ان هو عباره عن آلة قتال وكان شايفه ان هو صديقه وكمان واحد من اعضاء الطاقم بتوعه. سانجي بعد ما بيفهم كده هو بيفهم ان عمر ما لوفي ابدا هيتقبله لو اتحول لشخص تاني ما عندوش قلب بيطلع بدله الجيرما اللي معاه وبيدمرها. وبيتصل في الوقت دوت سانجي بزورو اللي بيكون بيتقاتل مع كينج وبيقول له ان هو مش عارف هو جسمه بيحصل له ايه ولا عارف الامور اللي هو فيها ديت هتنتهي على ايه. علشان كده يا زورو انا بطلب منك طلب ان انت لو لاحظت عليا اي تغيير اقتلنا على طول بدون اي تردد. زورو بيستغرب لان سانجي بيطلب منه كده وبيقول له بما انك انت عايز تموت على ايدي فمن الافضل ان انت ما تموتش في القتال اللي انت بتخوضه دلوقتي. سانجي بيشكر زورو لان هو وافق على طلبه وبيقفل بعد كده على زون الاتصال وبيقول لكوين ان دلوقتي المعركه الحقيقيه هتبدا. وبيستعد سانجي وبينطلق ناحيه كوين بسرعه كبيره جدا وبرجله المشتعله بيضرب كوين ضربه قويه جدا في بطنه وبيطيره بعيد، لكن كوين بيقف مره تانية على رجله وبيقول لسانجي بما انك انت مش معترف ان انت من الجيرما فتعالى اوريك قدرات الجيرما وتقنيات اخواتك بتاعت الجيرما اللي قدرت ان انا انسخها منهم. وبيستخدم كوين اشعه ليزر غريبه وبيبدا ان هو يهاجم بيها سانج وبتكون اشعه الليزر ديت هي واحده من تقنيات اخوات سانج. سانجي بيفضل يتفادى اشعه الليزر بتاعت كوين، لكن كوين بيفاجئه بهجوم قوي جدا من البرق بيصيبه باصابه خطيره جدا وبيقع سانج على الارض. وبيكون هجوم البرق دوت هو برضك واحد من قدرات اخوات سانج وسانجي بيقف على رجله مره تانية وبيبدا ان هو يتبادل الضربات هو وكوين، لكن كوين بيفاجئ سانجي للمره التانية وبيمسكه باستخدام ايديه المعدنيه وبيفضل يلفه في الجو وحرفيا سانجي اتمسح بالارض كلها. وبتكون قدره كوين ديت برضك بتاعت تمدد الايد هي برضك واحده من قدرات اخوات سانج. وبيستعد كوين في الوقت دوت علشان يضرب سانجي الضربه الاخيره ويخلص عليه، لكن سانجي بيقدر انه يبعد كوين بعيد عنه وكمان بيدمر له ايديه المعدنيه. وبيضرب كمان سانجي برجله المشتعله كوين للمره الثانيه في بطنه ضربه قويه جدا وبيطيره بعيد.
بعيد. لكن كوين بيرجع يقف على رجله مرة تانية بكل سهولة، وهو بيقول لسانجي بطل تضربني بنفس الضربة لان دوت مش هيأثر فيا وعمرك ما هتقدر ان انت تهزمني. لكن سانجي بيرد على كوين وبيقول له انت من اول المعركة وانت عمال تقاتل، علشان كده بدأت ان انت تتعب وخلاص على وشك ان انت تتهزم. وبيستعد سانجي في الوقت دوت علشان يوجه لكوين ضربة قوية مرة تانية، لكن كوين بيفاجئ سانجي وبيختفي. وبيتضح في الوقت دوت ان القدرة الاخيرة اللي نسخها كوين من قدرات الجيرما هي قدرة البدلة بتاعة سانجي، وهي قدرة الاختفاء. كوين وهو مختفي بيبدأ ان هو يتحرك حوالين سانجي في المكان، وسانجي بيكون مش عارف كوين هيهجم من انهي ناحية. وبيبدأ في الوقت دوت سانجي ان هو يتحرك بسرعة كبيرة في كل حتة في المكان علشان ما يديش اي فرصة لكوين المختفي ان هو يهاجمه. وفي الوقت دوت والمعركة شغالة بين سانجي وكوين، بنشوف البنت اللي ضربها سانجي وهي بتخرج من المكان اللي مستخبية فيه مع البنات التانيين علشان تدور على الحيوان الاليف بتاعها. وبيشوف كوين البنت ديت وبيتضح ان هو عارفها لانها رفضته قبل كده، وبيكون متضايق جدا منها وبيقول ان المفروض كانت تموت من الهجوم اللي انا هاجمتها بيه. وبيتضح في الوقت دوت ان اللي ضرب البنت ديت هو كوين مش سانجي. وبيتضح ان لما كان سانجي بيجري وعمال يفكر في الحاجات الغريبة اللي بتحصل في جسمه، كوين كان بيجري وراه وهو مختفي وضرب البنت ديت. وساعتها سانجي افتكر ان هو اللي ضربها، والبنت افتكرت ان سانجي برضك اللي ضربها لان ما كانش في حد في المكان، وسانجي ما كانش يعرف ان كوين بيختفي. المهم كوين بيكون عايز يهاجم البنت ديت مرة تانية ويخلص عليها لان هو متضايق منها. لكن سانجي اللي بيكون واقف وشايف البنت ديت بيلاحظ تحركات كوين ناحيتها، وبيعرف في الوقت دوت سانجي كل حاجة وان كوين هو اللي هاجم البنت ديت في الاول. وبيفهم كمان سانجي في الوقت دوت ان خلايا الجيرما ما سيطرتش عليه زي ما كان مفكر، وان هو مش هيتحول زي اخواته لشخص ما عندوش قلب، وان صلابة جسمه اللي ظهرت فجأة ديت وكمان سرعته الكبيرة ديت هي ديت بس الحاجات اللي اكتسبها من خلايا الجيرما، غير كده ما اكتسبش اي حاجة تاني. المهم سانجي بيكون متعصب جدا من كوين لانه هو رايح يضرب البنت ديت للمرة التانية، وهو بيشعل النيران بتاعته بكل غضب، ونيران سانجي بتتحول للون الازرق. وبينطلق سانجي بسرعة كبيرة ناحية كوين اللي بيكون مش واخد باله، وبيضربه ضربة قوية جدا بتطيره اخر الدنيا. البنت ديت بتستغرب جدا اول ما بتشوف سانجي واول ما بتشوف كوين، وبتعرف ان الشخص اللي ضربها في الاول هو كوين مش سانجي. كوين بيقف على رجله مرة تانية وهو متعصب جدا، وبيبدأ ان هو يهاجم سانجي، وسانجي بيتفادى كل ضرباته، وبيبدأ ان هو يواجه له ضربات قوية جدا برجله المشتعلة بالنيران الزرقاء. كوين بيكون متعصب جدا لان هو عمال يتضرب، وبيفضل يحاول ان هو يهاجم سانجي بأشعة الليزر، لكن سانجي بيتفاداها كلها، وهو بيضرب كوين وبيخليه يوقف هجماته دي. وبعدها بأقوى ضربة استخدمها سانجي وبالنيران المشتعلة الزرقاء بيضرب كوين ضربة قوية جدا، ضربة في مستوى تاني من القوة. الضربة حرفيا من كتر قوتها بتخلي كوين يغمى عليه، وبتخلي كوين يفضل يطير اخر الدنيا لحد ما بيقع من فوق جزيرة اونوجاشيما اللي طايرة في السماء. واخيرا وبعد معركة طويلة كوين بيتم هزيمته وسانجي هو اللي بينتصر، وبعد الانتصار دوت بيقع على الارض وبيغمى عليه من كتر التعب والمجهود الكبير اللي عمله. وفي نفس الوقت دوت بقى من الناحية التانية بنشوف ان الاثنين السايفر بول دولت قدروا انهم يهزموا اكس دريك وكمان يهزموا واحد من العمالقة، وبيكون على وشك انهم يهزموا العملاق التاني وسكراتش مان. لكن سكراتش مان بيطلع يهرب منهم وهو مع العملاق التاني بعد ما عرف ان هو مش هيقدر يهزم الاثنين السايفر بول دول. اعضاء السايفر بول بيكونوا متعصبين جدا لانهم ضيعوا وقتهم في قتال، وبيرجعوا يدوروا على روبن مرة تانية علشان يقبضوا عليها. وفي نفس الوقت دوت بنشوف مومونوسكي اللي بيكون برضك مش قادر انه يعمل السحب الغازية علشان يقدر انه يرفع بيها جزيرة اونوجاشيما. علشان كده بيقرر مومونوسكي انه يستخدم السحاب بتاع كايدو اللي ملفوف حوالين الجزيرة ويشد الجزيرة بعيد بلاد وانو علشان لو الجزيرة وقعت تقع بعيد بلاد وانو. وفي نفس الوقت دوت من الناحية التانية بنشوف ان ياماتو وصلت لمخزن الاسلحة، والعملاق اللي معاه دوت بيدمر بوابة المخزن وبيفتح لها الطريق، وبتدخل ياماتو المخزن الاسلحة وبتكون فاكرة انها وصلت قبل الطفيل العملاق، لكنها بتتفاجئ ان الطفيل العملاق وصل هو كمان للمكان في الوقت دوت. الطفيل بيكون خلاص على وشك انه يشعل النيران في القنابل اللي موجودة في مخزن الاسلحة، لكن ياماتو بتستخدم قوة فاكهة الشيطان بتاعتها وبتجمد القنابل ديت وبتجمد مخزن الاسلحة كله. وبتقف ياماتو قدام الطفيل دوت وبتبدأ انها تضربه علشان تبعده بعيد مخزن الاسلحة علشان ما يولعش في الاسلحة كلها ويولع في القنابل وجزيرة اونوجاشيما كلها تنفجر. وفي نفس الوقت دوت من الناحية التانية بنشوف القتال القوي جدا اللي على وشك ان هو يبدأ، وهو زورو ضد كينج. وبيكون زورو واقف قدام كينج بعد ما عرف ان هو خصمه لا يستهان به ابدا، وبيتحول في الوقت دوت كينج لهيئة التنين بتاعته وبيطير في السماء، وبيبدأ ان هو يهاجم زورو من بعيد بهجمات قوية جدا. زورو بيفضل يتفادى معظم الضربات ديت وبيكون مش عارف يهاجم
هاجم كينج بسبب ان كينج طاير في السماء، علشان كده بيعمل اعصار من الهواء علشان يوقع كينج على الارض. لكن كينج مش بيتاثر باعصار الهواء بتاع زورو دوت، وهو بيرجع لطبيعته من التحول للتنين اللي كان فيه، وبيبدا ان هو يقاتل زورو باستخدام السيف بتاعه. لكن زورو بيبدا ان هو يتصدى لكل ضربات السيف بتاعت كينج، وهو عمال يقول في نفسه ان هو من شويه هاجم كينج بهجوم قوي جدا، لكن برغم كده كينج ما تاثرش بالهجوم دوت، وان هو مش عارف هو ازاي جسم كينج صلب وقوي بالطريقه ديت علشان يتحمل هجوم زي دوت، ومفيش اي حاجه بتاثر فيه. وكمان مش عارف هي النار اللي مشتعله على ظهره ديت هل هي جزء من قوه فاكهه الشيطان بتاعته ولا حاجه تانية. زورو بيفضل يفكر في طريقه يهزم بيها كينج وهو عمال يتصدى لكل ضرباته، وبيكون زورو شاكك ان كينج من عرق معين زي عرق البرمايين كده او عرق العمالقه، ودوت اللي مخلي كينج قوي جدا، وكمان يفسر الجناحات اللي عنده والنار اللي على ظهره دي. المهم كينج بيضرب زورو ضربه قويه جدا وهو بيطيره بعيد، وزورو حرفيا بيكون مش قادر. لكن الموضوع بيزداد سوء اكتر واكتر على زورو، اما سيف انما بيخرج عن السيطره وزورو ما بيقدرش انه يسيطر عليه، وبيبدا سيف انما انه يسحب قوه زورو غصب عنه. لكن زورو بيقدر بكل عزيمه انه يوقف سيف انما عن سحب قوته، وكينج بيكون مستغرب جدا من اللي بيحصل لزورو وان هو مش قادر يسيطر على السيف بتاعه. وبيرجع زورو وكينج يتقاتلوا مع بعضهم مره تانية في الوقت دوت، وبيبداوا ان هم يتبادلوا الضربات، وبيستخدم زورو اسلوب السيف الواحد وبيحاول ان هو يقطع كينج. لكن كينج مش بيتاثر بضربه زورو وبيهاجم زورو بهجوم قوي جدا. زورو بيحاول ان هو يتصدى لضربه كينج ديت لكنه مش بيقدر، ودوت لان سيف انما بيخرج عن السيطره مره تانية وبيبدا انه يسحب قوه زورو، وبسبب كده زورو بيتلقى ضربه كينج وبيتصاب منها اصابه خطيره جدا وقويه جدا، وكمان الضربه من كتر قوتها بتطير زورو بعيد وبتخليه يقع من فوق جزيره اونوجاشيما. لكن كينج بيرجع يضرب زورو مره تانية ضربه قويه جدا بيرجعه فيها لجزيره اونوجاشيما مره تانية، وحرفيا زورو اتمسح بيه التراب. لكن برغم كده زورو بيرجع يقف على رجله مره تانية وبيحاول ان هو يتقاتل مع كينج ويتصدى لكل ضرباته، لكن كينج بيضربه ضربه قويه وبيرجعه لقلعه اونوجاشيما مره تانية. وفي الوقت دوت بيكون زورو حرفيا مش قادر نهائيا ومش عارف هو ليه سيف انما عمال يخرج من تحت سيطرته، وبيفتكر في الوقت دوت زورو هو ازاي حصل على الثلاث سيوف اللي معاه دول. وبنرجع فلاش باك للحظه ما زورو كان بيتدرب على استخدام سيف انما من قبل ما المعركه ديت تبدا والحرب ديت كلها تبدا. وفي الوقت دوت واثناء ما زورو كان بيتدرب على استخدام سيف انما بيجي للمكان المدرب بتاع اوتاما اللي بيبدا ان هو يتكلم مع زورو عن قوه سيف انما وان هو سيف قوي جدا وصعب ان اي حد يحمله. وبيقول في الوقت دوت مدرب اوتاما لزورو ان انت قدرت ان انت تحمل سيف انما برغم قوته الكبيره، لان انت تملك السيف التوأم لانما وهو سيف تشيمونجي، واللي يعتبر هو وسيف انما اتصنعوا على ايد صانع سيوف واحد. زورو بيستغرب جدا من كلام المدرب بتاع اوتاما لان سيف تشيمونجي دوت هو السيف بتاع صديقته اللي اخده من بعد ما هي ماتت علشان يكمل بارادتها ايام ما كان لسه صغير وكان لسه موجود في قريه السيوف. فازاي سيف تشيمونجي دوت هو السيف التوأم لسيف انما، وسيف تشيمونجي كان موجود في قريه السيوف وسيف انما موجود في بلاد وانو. وبنرجع في الوقت دوت فلاش باك اكتر واكتر في قريه السيوف ايام ما كان زورو لسه صغير علشان نعرف ايه العلاقه بين سيف انما وسيف تشيمونجي دوت ومين اللي صنعهم. وبنشوف في الوقت دوت زورو الصغير اللي كان دايما بيتنافس مع صديقته اللي اسمها كوينا على مين اقوى شخص بيستخدم السيف، وكوينا في الوقت دوت هي اللي كانت اقوى، وكان زورو وكوينا في الوقت دوت متوعدين مع بعضهم ان واحد منهم هيبقى اقوى سياف في العالم. المهم في الوقت دوت زورو كان كل يوم بيتدرب باستخدام سيوفه الخشبيه عند البحيره، وكان في راجل عجوز دايما برضك بيقعد عند البحيره، والراجل العجوز دوت كل اهل القريه بيقولوا عليه ان هو راجل غريب اطوار، وكمان بيقولوا عليه ان هو كان في الماضي شخص قوي جدا. المهم في يوم من الايام زورو اتكلم مع الراجل العجوز دوت واتعرف عليه، والراجل العجوز دوت ادى لزورو سيفين حقيقيين علشان يتدرب بيهم بدل السيفين الخشب اللي معاه. وساعتها الراجل العجوز دوت عرف زورو ازاي يستخدم السيفين الحقيقيين، وقال له ان السيوف ديت ممكن تكون سيوف عاديه، لكن في العالم اللي احنا فيه في سيوف اسمها سيوف ملعونه، والسيوف الملعونه ديت بتكون سيوف قويه جدا وهي اللي بتختار الشخص اللي بيحملها، وكمان بتكون عامله زي الحيوانات الاليفه ولازم ان انت تروضها. وبيقول الراجل العجوز دوت لزورو ان هو في الماضي كان ساكن في بلاد بعيده جدا وكان شغال صانع سيوف، وقدر انه يصنع سيفين قويين جدا، واحد منهم اسمه تشيمونجي والتاني اسمه ملك الجحيم. المهم زورو في الوقت دوت ايام ما كان لسه صغير ما كانش حاطط في دماغه موضوع السيوف الملعونه ديت، وكان دايما بيفضل يتدرب مع صديقته اللي اسمها كوينا لحد ما في يوم من الايام صديقته كوينا ديت ماتت بسبب انها وقعت من فوق مكان عالي. وفي الوقت دوت زورو قرر ان هو ياخد السيف بتاعها علشان
يكمل حلمهم وانه يبقى اقوى سياف في العالم. والسيف اللي اخده زورو دوت من صديقته كان هو سيف تشامونجي، واللي كان موجود في قرية السيوف بسبب ان الراجل العجوز دوت هو اللي جابه لهنا بعد ما هرب من بلاد وانو بسبب حاجة معينة هو عملها. المهم بنرجع لوقتنا الحاضر، وزورو بيتكلم مع المدرب بتاع اوتاما بعد ما عرف العلاقة بين سيف تشامونجي اللي اخده من صديقته دوت وكمان سيف انما، وعرف كمان صنع السيوف اللي صنعهم. وبيكمل مدرب اوتاما كلامه مع زورو وبيسأله عن السيف التالت اللي معاه واللي اسمه كاتاتسو التالت، وبيقول له هو انت جبته منين؟ زورو بيقول للمدرب اوتاما ان هو اشترى السيف دوت من احد المحلات في جزيرة ليك تاون، المكان موجود هناك، وصاحب المحل ساعتها قال له ان السيف دوت ملعون، علشان كده هو قرر ان هو يشتريه. مدرب اوتاما بيضحك على كلام زورو وان هو اشترى السيف دوت من احد المحلات، وبيقول لزورو ان سيف كاتاتسو التالت اللي معاك دوت هو اللي صنعه. زورو بيستغرب في الوقت دوت من كلام مدرب اوتاما، وبيعرف في الوقت دوت السيوف بتاعته التلاتة هي جت منين وكمان هو مين اللي صنعها. المهم بنرجع لوقتنا الحاضر الاساسي بعد ما فهمنا كل حاجة عن سيوف زورو وعرفنا كمان مين اللي صنعها وهي جت منين. زورو في الوقت دوت بعد ما افتكر كل الذكريات ديت بيفهم اخيرا هو ليه مش قادر يتحكم في سيف انما، ودوت لان هو مش قادر يتحكم في سريان الهاكي داخل جسمه. وبيقف في الوقت دوت زورو على رجله قدام كينج وهو ماسك السيوف بتاعته التلاتة، وبيفتكر في الوقت دوت زورو صديقته كوينا اللي هو وعدها ان هو هيبقى اقوى سياف في العالم، وبيفتكر كمان لوفي اما قال له ان هو هيبقى اقوى سياف في العالم لان هو مش هيقبل اقل من كده بما ان هو هيبقى ملك القراصنة. زورو بيركز تركيز شديد جدا وبيقدر ان هو يتحكم في سريان الهاكي داخل جسمه وكمان في سيف انما وفي كل سيوفه، وبيطلق كمان الهاكي الملكي في كل مكان. كينج بيستغرب جدا لان زورو من مستخدمين الهاكي الملكي، وبيستغرب اكتر لان زورو قادر انه يقف على رجله بعد كل الضرب اللي اخده دوت. كينج بيرجع يهاجم زورو مره تانية بضربات قويه، وزورو بيبدا ان هو يتفادى كل ضرباته ويتصدى ليها، وهو برضك عمال يفكر ازاي يضرب كينج ويصيبه بجسمه الصلب دوت. لكن واثناء ما زورو عمال يتفادى ضربات كينج وبيفكر ازاي يهاجمه، وبيلاحظ ان النار اللي دايما موجوده على ظهر كينج اختفت، فبيقرر ان هو يهاجمه، يمكن تكون النار ديت هي اللي بتحميه. وبيستخدم زورو اسلوب السيفين وبيهاجم كينج بهجوم قوي جدا، وعلى عكس المتوقع كينج بيتصاب من الهجوم دوت وكمان القناع بتاعه بيتكسر. وبيفهم زورو في الوقت دوت ان اما النار اللي على ظهر كينج ديت تختفي سرعه كينج بتزداد بشكل جنوني، لكن في المقابل قوته الجسمانيه بتبقى اضعف وبيبقى جسمه مش صلب. قناع كينج اللي موجود عليه بيتكسر وبيقع، وبنشوف اخيرا وش كينج لاول مره، وكينج بيكون متعصب جدا لان زورو هاجمه بالهجوم دوت وكمان كسر له قناعه. وبيخرج زورو وكينج من قلعه اوناجاشيما اللي هم موجودين فيها ديت، وبيبداوا هما الاثنين ان هما يتبادلوا الضربات، وكينج بيفضل يهاجم زورو بهجمات قويه وزورو بيفضل يتفاداها كلها. وبيقف كينج قدام زورو وهو متعصب جدا وبيقول له انت عمرك ما هتقدر ان انت تنتصر عليا، وكمان قائدك لوفي دوت عمره ما يقدر انه ينتصر على قائدي كايدو لان كايدو هو اللي هيبقى ملك القراصنه. زورو بيرد على كينج وبيقول له ان دوت في احلامك بس لان قائدي هو اللي هيبقى ملك القراصنه، وبيطلق زورو العنان لقوته وبينطلق ناحيه كينج علشان يهاجمه، لكن كينج بيتفادى هجوم زورو، وهجوم زورو من كتر قوته بيدمر كل حاجه في المكان، والارضيه اللي تحت كينج كمان بتتدمر. وبيعرف كينج في الوقت دوت ان هو مش في مواجهه شخص سهل ابدا، علشان كده مش لازم ان هو يستخف بيه. وبيفتكر كمان كينج في الوقت دوت اول مره قابل فيها كايدو وكمان اللحظه اللي انضم فيها لطاقمه. وبنرجع فلاش باك وبنشوف كايدو هو عمال يدمر احد مختبرات الحكومه بعد ما كان محبوس فيها وقدر ان هو يتحرر، واثناء ما كايدو بيدمر المختبر دوت بيشوف ان في شخص بيتعمل عليه تجارب، فبيحرره من التجربه اللي بتتعمل عليه، وبيتضح ان الشخص دوت كينج واللي كانت الحكومه بتعمل عليه تجارب لان هو اخر شخص متبقي من عرق اللوناريا. وبيتكلم في الوقت دوت كايدو مع كينج وبيقول له ان هو ما يخرج من المكان دوت هيكون طاقم قراصنه، وبيعرض على كينج ان هو يكون اول واحد من اعضاء الطاقم دوت. كينج في الوقت دوت بيستغرب من طلب كايدو وبيوافق على طلبه ان هو يكون اول واحد من اعضاء الطاقم بتوعه، لان كينج في الوقت دوت ما عندوش اي حاجه في حياته يخسرها ولا اي حاجه يكسبها. وكايدو بيحرر كينج في الوقت دوت وبيطلعوا هما الاثنين من المختبر بعد ما دمروه. وبنرجع لوقتنا الحاضر بعد ما كينج افتكر اللحظه ديت، وافتكر كمان ان هو قال لكايدو ان هو هيفضل دايما دراعه اليمين وهيفضل دايما جنبه لحد ما يبقى ملك القراصنه. وبيبدا في الوقت دوت كينج انه ياخد القتال بجديه وبيهاجم زورو بهجوم قوي جدا من النيران، وزورو بيتفادى الهجوم دوت، لكن كينج بيهاجم زورو مره تانية باستخدام السيف بتاعه بقوه كبيره، وزورو برضك بيقدر انه يتصدى لضربته. وفي الوقت دوت بيبدا كينج انه يتحرك حوالين زورو بسرعه كبيره وبيحاول ان هو يهاجم زورو، لكن زورو بيقدر انه يركز وبيقدر انه
انه يتوقع مكان هجوم كينج وبيتصدى لهجومه، وكمان بيهاجمه وبيقدر ان هو يجرحه. كينج بيتعصب جدا لان زورو جرحه، وبيعرف ان زورو كشف نقطة ضعفه، وبيبدأ في الوقت دوت كينج وزورو انهم يتبادلوا مع بعضهم ضربات قوية جدا باستخدام السيف، ضربات في مستوى تاني من القوة، واقل ما يقال عليها انها ضربات اسطورية. لكن وسط الضربات الكتير الاسطورية ديت كينج بيبدأ ان هو يحس بالتعب وبيتعصب جدا لانه بدأ ان هو يتعب، وكده ممكن زورو ينتصر عليه. وبيطير كينج في السماء باستخدام جناحاته، وبيطلق العنان لقوته وبيخلي السماء تشتعل بالنيران، وبيعمل حلقات كبيرة جدا من النيران المشتعلة في السماء. وبيتكلم كينج وهو كله عصبية وبيقول ان هو اخر شخص متبقي من عرق اللوناريا، ودوت عرق وقبيلة اسطورية، ومستحيل شخص عادي زيك يقدر ان هو يهزمني كده بسهولة. وبيطلق كينج العنان لقوته، وكمان باقوى هجوم عنده بيهاجم زورو بحلقات النار اللي بتتحول كلها لتنانين عملاقة من النار بتنتشر في كل حتة في المكان، وكلها بتهاجم زورو. زورو بينطلق ناحية تنانين النار ديت وبيبدأ ان هو يقطع فيها واحد ورا التاني علشان يقرب من كينج ويوصل له، والمكان كله حرفيا يتحول لفوضى عارمة. كينج بيهاجم زورو باقوى تنين عنده واخر تنين عنده، وزورو بقوة كبيرة بيقدر انه يخلص على التنين دوت، وبيقدر ان هو يقرب من كينج. وفي الوقت دوت كينج بيطلق العنان لقوته اكتر واكتر، وبيهاجم زورو باقوى هجوم عنده واخر هجوم عنده. وزورو هو كمان بيطلق العنان لقوته اكتر واكتر، وبيهاجم كينج هو كمان باقوى هجوم عنده واخر هجوم عنده. وهجوم زورو وهجوم كينج بيتصادموا مع بعضهم، وبيحصل انفجار كبير جدا في المكان بيدمر كل حاجة في المكان حرفيا، وبينزف كينج دم من كل حتة في جسمه، وبيقع على الارض وهو مهزوم. واخيرا وبعد معركة طويلة بينتصر زورو على احد اقوى قراصنة كايدو اللي هو كينج، وبعد الانتصار دوت بيقع زورو على الارض وبيغمى عليه من كتر الارهاق ومن كتر التعب اللي عمله في المعركة. وبعد كل اللي حصل دوت وبعد سقوط كوين على ايد سانجي وكينج على ايد زورو بتنتشر الاخبار كلها في قلعة اونوجاشيما بسقوط الدراع اليسرى والدراع اليمنى الملك الوحوش كايدو كينج وكوين على ايد زورو وسانجي. وبيعرف في الوقت دوت اعضاء التحالف ان هم فاضل لهم خطوة واحدة بس وينتصروا في تلك المعركة، لان كل قراصنة كايدو الاقوياء كلهم سقطوا وكلهم تمت هزيمتهم، ومش باقي بس دلوقتي غير البيج موم اللي واقفة قدام كابتن كيدو وترافراجالو، وكايدو اللي واقف قدام لوفي. فيا ترى يا ترى مين اللي هينتصر في معركة الجيل الأسوأ ضد ليونكو؟ هل هو ترافراجالو وكابتن كيد ضد البيج موم، ولا لوفي ضد كايدو؟ يا ترى هو ايه اللي هيحصل بالظبط وايه اللي مستنينا تاني بعد سقوط كل قراصنة كايدو الأقوياء وبعد التقدم الكبير اللي حصل في المعركة دوت؟ استنونا في الجزء القادم من حكاية لوفي، وما تنسوش تصلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم، والسلام.